عايز تعرف إذا كانت أسطورة إن اللي يتخبط على قفاه ممكن فعلا يتعمي صح ولا لأ؟ ولا أصلا يعني إيه ميت إكلينيكيا؟ أهلا بيكم في أول حلقة من حلقات المخ ببساطة. عقل الإنسان عضو رائع قادر على التحكم في كل وظائف الجسم، بيجمع معلومات من العالم الخارجي ويفسرها ويجسد جوهر العقل والروح. طبعا مش هتستغرب لما أقولك إن الذكاء والإبداع والعاطفة والذاكرة هي شوية من الحاجات الكتير اللي بيحكمها الدماغ. بيتكون الدماغ المحمي جوه الجمجمة من المخ والمخيخ وجذع المخ، وبيتلقى المخ المعلومات من خلال حواسنا الخمسة: البصر، الشم، اللمس، التذوق والسمع، وفي الغالب بيكون أكتر من حاسة في نفس الوقت. المخ بيجمع الرسائل دي بطريقة ليها معنى بالنسبة لنا، ومن الممكن إن المعلومات تتخزن في الذاكرة. عشان كده أوقات أغنية تسمعها ممكن تفكرك بشخص، أو ريحة معينة ممكن تفكرك بحاجة أو مكان. المخ قادر في التحكم في أفكارنا وذاكرتنا وكلامنا وحركاتنا ووظائف كتيرة من الأعضاء. المخ السيربرم هو الجزء الأكبر من الدماغ، وبيتكون من جزء أيمن وجزء أيسر، وبرغم شكلهم المتطابق إلا إن كل واحد فيهم ليه وظائف مختلفة تماما عن التاني، وده هنعرفه بالتفصيل كمان شوية. نرجع تاني للمخ السيربرم اللي بيقوم بوظائف عليا زي تفسير الأحاسيس، منها اللمس والرؤية والسمع، وكمان الكلام والتفكير والعواطف والتعلم والتحكم الدقيق في الحركة. المخيخ السيربيلم مكانه تحت المخ، ووظيفته الأساسية إن هو بينسق حركة العضلات والتوازن. وأكيد ناس كتير مننا قبل ما تقع ممكن تلحق نفسها بحركة لا إرادية، أهي دي وظيفة السيربيلم. أما بقى جذع المخ البرين ستام هو حلقة الوصل ما بين المخ والنخاع الشوكي، وبيقوم بوظائف تلقائية كتير زي التنفس ومعدل ضربات القلب ودرجة حرارة الجسم ودورات النوم والصحيان والهضم والعطس والكحة والقيء والبلع. وبرغم من ان حجمه صغير جدا، الا انه زي ما قلنا حلقة وصل مهمة بين المخ والنخاع الشوكي، ومن غيره بيحصل ديسكونكشن او زي ما بنسمع موت اكلينيكي. وده معناه ان المخ شغال في حتة واعضاء الجسم شغالة في حتة، ومفيش اي اتصال بينهم، وساعتها ولا القلب بيشتغل ولا التنفس. وعشان كده لما بنشيل المريض من على جهاز التنفس الصناعي بيموت. ما تتوهش وخليك مركز معايا علشان اللي جاي اهم. عامة يعني نص المخ الأيسر بيتحكم في الكلام والفهم والحساب والكتابة، ونص المخ الأيمن بيتحكم في الإبداع والمهارات الفنية والموسيقية. وبيسيطر الجزء الأيسر من المخ على استخدام الإيد واللغة في حوالي 92% من الناس، وده بيفسر إن الشخص الأشول بيكون الجزء الأيمن هو اللي مسيطر، أو ممكن شمال برضه. طب هنعرف منين؟ في اختبارات بتتعمل ومنها بنعرف مين الدوميننت، ودي ممكن نتكلم عنها في فيديو لوحدها. نيجي بقى لكل جزء من المخ اللي بيتقسم ل4 فصوص. الفص الأمامي مسؤول عن الشخصية، السلوك، العواطف، الحكم على الأشياء، التخطيط وحل المشاكل، الكلام، حركة الجسم، الذكاء والتركيز. الفص الجداري بيفسر اللغة والكلمات والشعور باللمس والألم ودرجة الحرارة، وبيفسر إشارات الرؤية والسمع والحركة. وآخر حاجة بقى الإدراك المكاني والبصري. الفص الصدغي تفسير اللغة اللي هو الكلام والذاكرة والسمع والتسلسل والتنظيم. الفص القذالي مسؤول عن البصر، وعشان كده أسطورة إن اللي بيتخبط على قفاه ممكن يتعمي تفسيرها العلمي وجود مركز الإبصار فوق القفا، وممكن يحصل له ارتجاج من خبطة جامدة ممكن فعلا توصل للعمى. بنتمنى ان الفيديو يكون عجبكم وتكونوا استفدتم ولو معلومة بسيطة منه، وهنستنى آرائكم ومقترحات الحلقات اللي جاية في الكومنتس.